فتدخل مع الإمام في الركوع، فإذا اطمأننت في الركوع فيكون هذا الركوع يعني يجعلك تدرك الركعة، للحديث من أدرك الركوع فقد أدرك الصلاة. فهمت؟ ربما أوسع الكلام حول قراءة الفاتحة، لأن هذه النقطة من الأمور التي يسأل حولها الناس كثيرا. ربما إذا أعطيتني فرصة إن شاء الله أحاول أن أنتهي من هذه النقطة لأنها مهمة جدا. فبعض الناس يستشكلون قضية قراءة الفاتحة للحديث الصحيح المشهور وهو في البخاري وغيره: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصلاته خداج. في رواية أخرى: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. فأقول بالنسبة لمذاهب العلماء في هذه المسألة، مذهب الأئمة الأربعة أن المسبوق إذا جاء ووجد الإمام دخل في الركوع فركع معه واطمأن في الركوع فيعتبر ذلك الركوع ركعة، قد أدرك الركعة، أخذا بالحديث الذي يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: من أدرك الركوع. إذن بهذا الحديث: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصلاته خداج، أو لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. فكيف نوفق بين هذا الأمر حتى نخرج إن شاء الله تعالى من الإشكال؟ الحقيقة أنه لا إشكال في هذه المسألة. فالحديث يعني لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب يعني أن لب القراءة في مسمى الصلاة في الصحيح أن بعد التكبيرة الأولى تقرأ الفاتحة، بعد التكبيرة الأولى في صلاة الجنازة. فمسمى الصلاة فرضا كانت أو نفلا فلب القراءة فيها هو الفاتحة. لكن هذا الأمر يخصص تخصيصه أنه إذا كان هناك إمام فجاء المرء وكان مسبوقا ودخل في الصلاة ومجرد ما قال الله أكبر ركع الإمام، أو وجد الإمام قد ركع واطمأن، فهذه رخصة أن الله عز وجل جعل إدراك هذا الركوع بشرط أن يدركه ويطمئن مع الإمام. أما أن تقول الله أكبر أنت تركع كما فعلت والإمام يقوم فهنا لم تدرك الركوع، فهذه الركعة عليك أن تعيدها. ففي هذه الحال إذا أدركت الركوع واطمأننت فيه مع الإمام فجعل الله لك أنك تدرك هذه الركعة، وهذا أمر مخصوص من العموم، من لا صلاة من لم يقرأ بفاتحة الكتاب. جيد. كذلك المسألة إذا كان هناك في الصلاة الجهرية الإمام يقرأ جهرا وأنت تسمع، ففي هذه الحال الصحيح، أنا أقول ما اقتنعت به طبعا ولا ألزم أحدا ولا يلزمني أحد بما اقتنعت به، أقول أنا بالنسبة لي ما اقتنعت به أنه إذا كان الإنسان المأموم يسمع الإمام يقرأ ففي هذه الحال لا يقرأ معه، ولا يصح شيء، لا يصح حديث في أنه إذا قال الإمام والضالين آمين يسكت مدة كي يقرأ الناس الفاتحة، ولا أن يسكت بعد كل آية ويردد الناس. هذه كلها اجتهادات ولا يصح فيها شيء. فالصحيح أنه إذا كان الإمام يقرأ فعلينا نحن أن ننصت ونستمع لقول الله تعالى: وإذا قرئ القرآن قرئ هكذا في أي حالة سواء في الصلاة أو خارج الصلاة فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة، معنى أنه الإمام يقرأ أنت تستمع. وفي حديث آخر فيه: وجاء وإذا كبر فكبروا وإذا قرأ فأنصتوا. وكان في البداية يقرأ الناس وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فانتهى الأمر إلى أن خلطوا عليه القرآن، يعني فقال لهم: خلطتم عليه القرآن لا تفعلوا فإنما جعل الإمام ليؤتم به. إذن فالنظرة بهذا الشكل تجعلنا نخرج من الإشكال ولا إشكال. فإذا كنا نسمع الإمام فلا داعي أن نقرأ، لأن سماعنا للإمام يعتبر قراءة. إذا كنت تنصت وتصغي للإمام بخشوع وإنصات وهذا هو المطلوب فقراءة الإمام لك قراءة. لكن لو كنت لم تسمع لأنك بعيد عن الإمام وليس هناك مكبر صوت، ففي هذه الحالة تقرأ الفاتحة في نفسك، أو في الحالة السرية، في الصلاة السرية طبعا فهنا تقرأ الفاتحة في نفسك إذا أمكن. لكن إذا قال الإمام الله أكبر وأنت لم تتمكن بعد من قراءة الفاتحة كلها ففي هذه الحالة تتابع الإمام، لأن متابعة الإمام واجبة. وما يفعله بعض الإخوة أنه هذا بدافع أنه يريده أن يخشع ويطيل صلاته ويصلي وراء الإمام يقوم وهو ما زال ساجدا، أو الإمام قام من الركوع وهو ما زال راكعا، فهذا يعتبر نوعا من المخالفات. فينبغي ألا
نكرر مثل هذه المخالفات فقد يؤدي إلى بطلان الصلاة، لأن متابعة الإمام واجبة. وأرجو أن تكون هذه النقطة، وإن كانت تحتاج إلى تفصيل أكثر حتى نغطي واضح إن شاء الله.